Troisièmement, les nombres pairs et les nombres impairs. الأعداد الزوجية والأعداد الفردية. Écris ces nombres sous la forme de 2 fois quelque chose و 2 fois quelque chose plus 1. يعني غتكتب هاد الأعداد اللي غنعطيك دابا على شكل ديال جوج في شي حاجة أو جوج في شي حاجة بين قوسين plus 1. عندي 68 69 86 87 92 93. دونك باش تكتبها على شكل جوج في شي حاجة فخصك تشد العدد وتقسمو على جوج. دونك سوليسيون 68 عندي هي 2 فوا 34 يعني كتبتها 2 فوا واحد الحاجة. 69 بما انها زايدة غير بواحد فغتكون 2 فوا 34 بلس 1. 86 2 فوا 43. 87 غتكون زايدة عليها بواحد يعني 2 فوا 43 بلس 1. 92 2 فوا 46. 93 زايدة عليها بواحد كذلك 2 فوا 46 بلس 1. دونك عندنا règle 1. Les nombres pairs sont terminés par 0, 2, 4, 6, 8. يعني الأعداد الزوجية كيتسالاو عندي بصفر جوج 4 6 و 8. Les nombres impairs sont terminés par 1, 3, 5, 7 et 9. يعني الأعداد الزوجية هما اللي كيتسالاو بأرقام زوجية والأعداد الفردية هما اللي كيتسالاو بأرقام فردية. إذا هذه ريغل بسيطة بزاف فغادي يكونوا دي ريغل وحدين اخرين لأن ما لقاوش أرقام بحال هكا بساط. ريغل 2. Un nombre pair peut s'écrire sous la forme de 2 fois quelque chose. إذا عدد زوجي هو العدد اللي يمكن لي نكتبو على شكل جوج في شي حاجة. و un nombre impair peut s'écrire sous la forme 2 fois quelque chose plus 1. يعني العدد الفردي هو العدد اللي يمكن لي نكتبو على شكل جوج في شي حاجة زائد واحد. اذا شنو كيختلف ما بين الفردي والزوجي؟ فالزوجي كنكتبو غير جوج في شي حاجه، الفردي جوج في شي حاجه وكنزيد عليه واحد. Définition. On dit qu'un nombre est pair s'il est un multiple de 2 ou s'il existe un entier naturel k tel que n est égal à 2 fois k. إذا بالنسبة للعدد الزوجي فهو العدد اللي تيكون مضاعف للعدد 2 أو لا إلا لقينا واحد العدد k un nombre entier naturel يعني واحد العدد صحيح طبيعي بحيث n تكون كتساوي جوج فوا k. n كتساوي 2 فوا k. Exemple 6 كتساوي جوج في 3. 6 est égal à 2 fois 3. إذا إلا حيدنا 3 وحطينا في بلاصتها k فغتولي عندنا 6 est égal à 2 k. إذا حيث k كيساوي 3 donc 6 est un nombre pair لأنني قدرت أني نكتبو على شكل 2 fois k. Définition numéro 2. On dit qu'un nombre est impair s'il existe un entier naturel k tel que n est égal à 2 fois k plus 1. إذا هذه الخاصية اللي شفنا قبيلة فتنشد العدد 2 fois k وتنزيد عليه واحد باش يعطيني nombre impair. Un exemple 11 est égal à 2 fois 5 plus 1. إذا 11 هي جوج في 5 اللي هي 10 plus 1. إذا لا حطيت 5 عوضتها بك on pose k est égal à 5 غتولي عندي 11 هي 2k plus 1 tel que k est égal à 5. إذا غتولي عندي 2k plus 1 حيث k كتساوي 5. إذا حققت هاد لا فورم هادي. إذا العدد 11 est un nombre impair. Donc exercice 1. Montrer que la somme de deux nombres de même parité est un nombre pair. إذا في التمرين الأول عندنا خصنا نبينو باللي مجموع ديال العددين اللي عندهم نفس الزوجية سواء كانوا بجوج فرديين أو كانوا بجوج زوجيين فالمجموع ديالهم غادي يعطيني عدد زوجي. إذا غادي نبداو التصحيح ديال هاد التمرين. Solution d'exercice 1. soit n et m deux entiers. إذا نعتبر n و m عددين صحيحين طبيعيين. si m et n sont pairs. دونك غنبداو بالحالة الأولى إلا كان m و n عددين زوجيين. إذا غادي تكتبوا بجوج على هذا الشكل. m غادي تساوي 2 فوا k et n غادي تساوي 2 فوا k بريم. دونك هادي باش نفرقوا بأن العددين غادي يكونوا مختلفين بطبيعة الحال بزاف. داكشي علاش k ما غاديش تكون في نفس الحالة بالنسبة ل m و n. دونك سميناها k بريم.
المهم انه تيتكتبوا على شكل 2 فوا شي حاجه، 2 فوا شي حاجه. اذا غادي نديروا لا سوم ديال ام بلس ان فغتعطيني 2 كا بلس 2 كا بريم. غادي نعمل بالعدد 2 فغتعطيني 2 فوا كا بلس كا بريم. دونك هنا on pose k seconde est égal à k plus k prime. إذا نعوض k plus k prime ب k seconde. فغادي تولي m plus n هي 2k seconde. ولا كتكتب لي على شكل 2 فوا quelque chose، يعني جوج فوا شي حاجة. فغادي نستنتجو alors m plus n est un nombre pair. La situation numéro 2, si m et n sont impairs، يعني m et n عددان فرديان. ف m غيتكتب على شكل 2k plus 1 و n غيتكتب على شكل 2k prime plus 1. دونك غنديرو لا somme m plus n est égal 2k plus 1 plus 2k prime plus 1. دونك 2k plus 2k prime 1 plus 1 غتعطيني plus 2. 2k plus 2k prime plus 2. غادي نعمل هنا كذلك بجوج فغتعطيني 2 fois k plus k prime plus 2. On pose k secondes égale à k plus k prime plus 2. Donc m plus n est égal à 2k secondes، يعني m plus n كتساوي 2 في واحد الحاجة. Donc on déduit que m plus n est un nombre pair. دونك احنا بينا بلي لا somme de deux nombres de même parité est un nombre pair. يعني فاش يكون عندي جوج ديال الارقام او جوج ديال الاعداد من نفس الزوجيه فرديين بجوج او زوجيين بجوج فالمجموع ديالهم تيعطيني عدد زوجي. اذا غادي نشوفوا exercice numéro 2. montrer que le produit de deux nombres consécutifs est un nombre pair. غنبينوا بلي جداء عددين متتابعين هو عدد زوجي. دونك نديروا لا سوليوشن soit n et m deux entiers consécutifs، يعني عددين صحيحين طبيعيين متتابعين بحال تنقولوا 2 و 3 3 و 4 4 و 5 7 و 8 الى اخره. دونك شنو تيكون عندنا في عددين متتابعين؟ فواحد فيهم تيكون بير وواحد فيهم تيكون امبير. الا بدينا بالبير فاللي من موراه تيكون امبير، الا بدينا بالامبير فاللي من موراه تيكون بير. يعني ضروري العددين المتتابعين واحد فيهم بير واحد فيهم امبير، واحد فيهم زوجي واحد فيهم فردي. دونك بير غادي نكتبوه على شكل 2k اي امبير غادي نكتبوه على شكل 2k بلس 1. علاش هنا ما درتش ك بريم؟ لانهم عددين متتابعين. فالمثال ديال قبيله شفنا 68 هي جوج في 34 و 69 هي جوج في 34 بلس 1، يعني عندهم لو ميم كا، نفس العدد كا تيكون في لو نومبر بير و لو نومبر امبير الا كانوا متتابعين. اذا غادي ندير بير فوا امبير، فشنو غادي يعطيني 2k فوا 2k بلس 1. دونك غادي ننشر هاد العدد فغتعطيني 2k فوا 2k بلس 2k فوا 1. دونك هي 4 فوا k على بويسونس 2 بلس 2k تعطيني 4 k أس 2 بلس 2k. إذا هنا غادي نعمل ب 2 فغتعطيني 2 فوا 2k على بويسونس 2 بلس k، يعني 2 عامل 2k أس 2 زائد k. إذا on pose k prime égale 2k على بويسونس 2 بلس k، فغنعوضو 2k أس 2 بلس k بالعدد k prime فغتعطينا pair fois impair est égal à 2 fois k prime اللي هي الكتابة ديال العدد الزوجي. دونك pair fois impair est égal à nombre pair. عدد زوجي في عدد فردي يساوي عدد زوجي. إذا جداء عددين متتابعين عدد زوجي، وكذلك جداء عدد زوجي في عدد فردي فهو عدد زوجي. Quatrièmement, les nombres premiers، الأعداد الأولية. Définition: un nombre entier naturel et des premiers s'il admet exactement deux diviseurs 1 et lui-même. إذا باش كنعرفوا واحد العدد أولي كنعرفوه انطلاقا من القواسم ديال هذاك العدد. فإذا كانوا عنده جوج قواسم بالضبط، يعني غير العدد واحد وهو نفسه، مثلا العدد 3 فهو يقبل قسمة على واحد ويقبل قسمة على نفسه على 3 فقط. إذا عنده جوج ديال القواسم فقط فتنقولوا أن العدد 3 عدد أولي. إذا العدد الأولي هو اللي عنده قاسمان فقط هما العدد واحد والعدد نفسه. Exemple 7
est un nombre premier car les seuls diviseurs de 7 sont 7 et 1. إذا العدد 7 القواسم اللي عنده هما 7 و 1 عنده قاسمان فقط، إذا كنسميوه un nombre premier عدد أولي. 4 n'est pas premier car il est divisible par 2. إذا 4 4 عنده 3 ديال القواسم، عنده العدد 1 العدد 2 والعدد 4، يعني ما بقاش عنده غير العدد 1 والعدد نفسه، فهو يقبل كذلك القسمة على 2. إذا تنقولوا 4 ليس عددا أوليا، يعني 4 n'est pas un nombre premier. On a des remarques. 1 n'est pas premier car il n'a qu'un seul diviseur qui est 1. إذا العدد 1 فهو ماشي عدد أولي لأنه يقبل القسمة فقط على عدد 1 اللي هو نفسه 1. 2 est le seul nombre premier pair. العدد 2 هو العدد الزوجي الوحيد اللي أولي، فالأعداد الزوجية كلها أعداد غير أولية إلا العدد 2 هو العدد الوحيد الزوجي اللي أولي لأنه يقبل القسمة فقط على 1 وعلى نفسه أي على 2. غادي نشوفوا دابا لا ديكومبوزيسيون اون برودوي دو فاكتور بروميي، وهي التفكيك إلى جداء عوامل أولية. Par exemple, on a le nombre 15 n'est pas premier. العدد 15 فهو عدد غير أولي. 15 شنو كتساوي؟ 5 في 3، ف5 و 3 هما عددان أوليان، دونك كتبنا عدد غير أولي على شكل جداء ديال أعداد أولية. دونك les nombres 5 et 3 sont premiers. Ainsi, le nombre 15 est égal à un produit de nombres premiers. إذا فأي عدد غير أولي يمكن لي نكتبوه على شكل جداء أعداد أولية. Donc théorème 1, tout entier naturel non premier se décompose en produit de facteurs premiers. هادشي اللي قلنا أن أي عدد صحيح طبيعي غير أولي فيمكن لي نفكو إلى جداء عوامل أولية. Exemple عندي 60. العدد 60 est égal à 6 fois 10، فالعدد 60 كيساوي 6 في 10. 6 عدد غير أولي و10 كذلك عدد غير أولي. 6 شنو هي؟ 6 est égal à 3 fois 2 et 10 est égal à 5 fois 2. دونك هادو كاملين أعداد أولية. 3 2 et 5 sont des nombres premiers. إذا هنا عندي 2 في 2 فغنحسبها نكتبها هي 2 أس 2. إذا 60 est égal à 2 à la puissance 2 fois 3 fois 5. 60 كتساوي 2 أس 2 في 3 في 5. دونك هنا كتبت 60 اللي هي عدد غير أولي كتبتها بجداء عوامل أولية 2 و3 و5. Un autre exemple, comment faire pour les grands nombres. دونك هادو ارقام سهله حافظينهم انطلاقا من جدول الضرب. ملي تيكونوا عندي الارقام كبار بزاف اشنو كندير؟ دونك هنا غادي نشوفوا لا تكنيك دو لا ديكومبوزيسيون اون فاكتور بروميير، يعني تقنيه تفكيك الاعداد الى جداء عوامل أولية. دونك غادي ناخذوا ان اكزامبل ديال شي عدد كبير. عندي مثلا 1344 1344. دونك كيفاش كنبدا ندير لا ديفيزيون؟ دونك عندي الارقام الاوليه معروفين بالترتيب، كيبداو 2 3 5 7 11 وانا طالع. دونك دائما غادي نحاول نبدا بالرقم الصغير اللي ممكن انني نبدا به. فعندي العدد 1344 كيتسالى بعدد زوجي، اذا يقبل القسمه على 2. دونك كندير 1344 على 2 كتعطيني 672. 672 كذلك عدد زوجي فغادي يمكن لي نقسمو على 2 غيعطيني 336. عدد زوجي غنقسمو على 2 168، ثم نكمل على 2 هي 84، غنزيد نكملو على 2 هي 42، غنزيد نقسمو على 2 غتعطيني 21. دونك هنا وصلت ل 21. واحد عدد اولي دونك ما يمكنليش نقسم على 2 فغادي ندوز الرقم اللي مور 2 اللي هو 3. دونك 21 على 3 غادي تعطيني 7. 7 ما كتقبلش القسمة على 3 فغادي نقسمها على 7. دونك 7 على 7 كتساوي 1. ومن هنا نستنتج أن العدد 1344 شنو كيساوي؟ 2 في 2 في 2 في 2 في 2 في 2 في 3 في 7 اللي غنكتبها على شكل 2 أس 6 في 3 في 7. دونك هاد الطريقة هي الطريقة اللي كنستعمل باش ندير
تفكيك الى جداء عوامل اوليه. شنو هما؟ كان العدد كبير فتنحط حدايا كالكولاتريس وتنبدا نقسم على 2 ثم على 3 ثم على 5 ثم على 7 حتى تنسالي في الاخر تيبقى لي العدد 1. ثم تنشد هاد الارقام كاملين اللي عندي هنايا وتنديرهم جداء 2 في 2 في 2 في 2 في 2 في 2 في 3 في 7. ثم الاعداد اللي عندي من نفس الاساس فتنجمعهم وتندير لهم الاس وتيبقاو لي الاعداد الاخرين.